صباح الخير، صباح السعادة والهنا والفرح وراحة البال على كل إنسان وكل زوج وكل زوجة حنينة طيبة قريبة، وكل زوج قادر يحتوي بيته كويس ويحتوي مراته وولاده ويربي صح. ما تجيش تقوليلي أنا حياتي بايظة، عندي مشاكل في بيتي، عندي مشاكل في حياتي، وانا ما بصليش، وانا ما بقراش قرآن، وانا ما عنديش ورد، ما عنديش ذكر. ما تجيش تقولي لي هو انا ليه بيحصل فيا كده. انتي الملاك الحارس والحامي لبيتك بدعاكي وذكرك وصلاتك واذكارك. انتي وحدك الدرع اللي بيحمي البيت والزوج. كلنا ولادنا بينزلوا الصبح على مدارسهم، وجوازنا بيروحوا على شغلهم. انت قاعدة في البيت او بتشتغلي، انت اللي مطلوب منك ان انت تحميهم بدعاكي ليهم، بحرصك على الاذكار اللي تحفظي بيها ولادك وزوجك وبيتك ونفسك. تمام؟ ما تجيش تقوليني انا بيحصل فيا كذا واكتشف انك ما بتصليش، ما بتركعهاش اصلا. بصلي وانا شاردة، بصلي ومش مقتنعة، بصلي لمجرد اداء واجب، بصلي وانا ما فيش عمار بيني وبين ربنا، مفيش حبل وصل بيني وبينه. لما بتخنق من كل الناس اللي حواليا ما بجريش بين ايدين الله واروح اقول له واشتكي له وابقى بين ايديه وانا واثقه ان هو سامعني وحاسسني وشايفني وهيطلعني من اللي انا فيه، لان هو وحده القادر القادر انه يطلعني من اللي انا فيه. ايا كان، ملناش ملجأ الا الله، ملناش نجاة الا بايد الله، ملناش رزق الا من عند الله، ملناش حفظ وتيسير ورضا في أمورنا وتظبيط لحياتنا، سواء كان مع أولادنا أو مع جوزنا أو بحياتنا أو لو هنتجوز أو لو هنفرح أو لو هنربي ولاد، إلا بالله. فأنا بعدش عن علاقتنا بالله، حتى لو اللي واصل بينك وبين علاقتك بالله شعرة. خلي الثقة بالله تدعمها، خلي حبك لله يقويها، خلي إيمانك بالله ثم نفسك يكون أقوى من كل حاجة. اجري على سجادتك وصلي، افتحي مصحفك واعملي ورد لنفسك، حافظي أضعف الإيمان على أذكارك، أذكار الصباح والمساء، الصور الصغيرة من القرآن حافظي عليها، وارفعي ايدك لله وادعيه وقولي يا رب احفظني واحفظ ولادي واحفظ جوزي وبيتي واحفظ كل النعم اللي وهبتني بيها وتفضلت عليا بيها، لان ما فيش حد مننا مش غرقان من نعم كتيرة قوي من ربنا. ربنا يديم نعمه علينا ويبعد عنا كيد الكائدين وكيد الشيطان وأتباعه من الإنس والجن، ويصرف عنا شر الهم والفقر والوسواس وكل حاجة ممكن تبعدنا عن رب الناس. نهاركم سعيد.